عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على كيفية حل معادلات تتمة للفيديو السابق ou comment résoudre une équation du premier degré. قبل ما نبدا لا ريزوليسيون تاع لي زيكواسيون غادي نبدا بواحد تذكير صغير ان بتي رابيل لي اول اللي نديرو فيه premièrement لا ديفينيسيون ديال une équation. شنو هي une équation؟ équation déjà قلناها في الفيديو السابق، هي égalité avec une inconnue. avec une inconnue. égalité هي واحد l'expression اللي كنلقاو فيها لو سين ايغال، وبالنسبه لانكونو هو واحد لو نومبر كو لون كوني با، هو اللي كنحددوه انطلاقا من لا ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون ديالنا. دابا غندوزو لشنو هي résoudre une équation. résoudre une équation c'est déterminer la valeur ديال x، يعني x نحصلو على la valeur ديالها. وغنعطيو واحد l'exemple. un premier exemple هو résoudre l'équation 2x plus 7 égale à 9. ديجا قلنا في الفيديو السابق، دابا هذا كنحاول ندير غير تذكير قبل ما نبدا. مهم ديجا قلنا في الفيديو السابق ان ايكواسيون تتكون من دو مومبر، هذا هو لو بروميير مومبر، هذا لو سكون مومبر و لو دوزيام مومبر. ديما في لو بروميير مومبر تنحاولوا، وهذا لو سكوند مومبر. في لو بروميير مومبر ديما كنحاولوا نخليو غير لي زيكس، هنا يكونوا مخصص غير لي زانكونو، وهنا تنكون مخصص لي نومبر. يعني اول حاجه غنديرو هي خصني نديباراسا من هاد موان 7. باش نديباراسا موان 7 خاصني ندير هنايا موان 7 وهنا موان 7. علاش كندير هنا موان 7 وموان 7؟ حيت في ليكواسيون il faut conserver l'équilibre. on conserve l'équilibre. ملي كنديرو هنا موان 7 كتحيد ليا 7 مع موان 7، يعني كتبقى ليا 2x égale à 9 moins 7. 9 moins 7 c'est 2. دونك هنايا ومن هنا لهنا عاوتاني كنضربو في لانفيرس، ديما تنغارديو ليكيليبر، يعني كنحصلو هنا 2 fois 1 2 هي تتبقى ليا 1x هي x، وهنايا حتى هنا تتبقى ليا x. دونك لا solution de cette équation est 1. La solution de cette équation est 1. دابا غادي ندوزو لطريقة حل معادلة résoudre une équation sous forme ديال ax plus b. يعني فيما تكون عندي معادلة سو هاد لا فورم القاو ليها الحل ديالها، غيكون على الشكل التالي اللي غنحددوه دابا. الا كانت عندي معادله على شكل ax plus b égale à 0، باش نحلو هاد المعادله اول حاجه تنقولوا هي conserver l'équilibre. اول حاجه هي اننا هنا نديباراساو من b، يعني هنا يبقاو عندي غير لي زانكونو في لو بروميير مومبر. باش نديباراسا من b خصني ندير هنا موان b وندير هنا موان b، يعني conserver l'équilibre. يعني ax égale a، هنايا حيدنا b
مع موان بي، وهنايا كتبقى ليا موان بي. عاوتاني باش ندوزو من هنا لهنا خاصنا نديرو مضروبه في 1 سور ا، يعني باش تبقى لي هنا غير اكس، يعني ا سور ا هي 1 يعني هي اكس، وهنايا موان بي سور ا. دونك الا كانت عندي équation sous la forme ax plus b, la solution de cette équation est moins b sur a. ودابا غنعطيو دي زيكزامبل سو لا فورم ax plus b est égal à 0 اللي قلنا la solution de cette équation est moins b sur a. ونبداو باول اكزامبل اللي هو résoudre l'équation suivante اللي هي 5x moins 3 égale à 0. هاد المعادله نقدروا نحلوها بطريقتين، يعني نقدروا نديرو ابليكاسيون ديريكت ديال لا فورمول هذه اللي حصلنا عليها، اولا نقدروا نخدموها بالطريقه ديال لي مونبر اللي تنقولوا اننا هنا تنكارديو لي زيكس وهنا تنديروا لي نومبر ديالنا وتنخدموها عادي. ولكن دابا حنا غنديروا ابليكاسيون ديريكت نتاع هاد لا فورمول، هاد الريغل اللي عطينا قبل. يعني الا كانت عندي ايكواسيون سو فورم ديال ax plus b égale à 0 avec a هنا عندنا هي 5 et b est égal à moins 3، d'où عندنا la solution de cette équation هي هي x égale à moins b اللي هي 3 sur 5. d'où la solution ديال هاد l'équation هي x هي 3 sur 5. حيت الحل ديال هاد المعادله هادي هي x تتساوي ليا 3 sur 5 moins b sur a. ودابا غادي ندوز لثاني اكزامبل اللي هو résoudre l'équation exemple numéro 2 اللي هو résoudre l'équation suivante اللي هي 3x plus 15 égale à 0. حتى هادي غنديروا لها ابليكاسيون ديريكت ديال لا فورمول اللي ديجا لقينا اللي افيك هنايا عندنا a تتساوي 3 و b égale à 15. d'où la solution ديال هاد l'équation de cette équation et هنايا عندنا x هي moins b اللي هي moins 15 sur 3 اللي هي x تتساوي moins 5 et moins 5.
غادي ندوز لواحد الغايل ديال الكالكول اللي تتقول si on a a fois b égale à 0. إلا كان عندي le produit نتاع deux facteurs ou deux expressions égale à 0 alors كتكون عندي soit a égale à 0 ou b égale à 0. يعني إلا كانت a مضروبة في b كتساوي صفر، هذا كيعني أن يا إما a كتساوي صفر و b كتساوي صفر. وناخد واحد ليكزامبل باش نفهم مزيان هاد الغايل ديال الكالكول اللي كنستعملوها عادة في المعادلات. نعتبر عطاوني ناخد اكزامبل، طلبوا مني الحل ديال المعادله التاليه. عندي 3x moins 2 égale produit de 2x moins plus 1 égale à 0. شنو معنيت هادي؟ عندي deux expressions produit ديال deux expressions égale à 0. تتكون عندي انطلاقا من القاعده يا a كتساوي 0 اللي هي هذه 3x moins b، يا b égale à 0. يعني الحل ديال هذه المعادله ديالي هو انني تندير a يا اما a كتساوي ليا 0 يا اما b كتساوي ليا 0. يا 3x moins 2 égale à 0 ou 2x plus 1 égale à 0. وهنا كنحل المعادلات ديالي عاديا. الا بغيت الحل ديال هذه المعادله هذه يا تنطبق عليها تندير هذيك العلاقه، تدير ابليكاسيون ديريكت ديال هذيك لا فورمول اللي لقينا قبيله ديال ax plus b égale à 0 وكتعطيني النتيجه اللي هي x تتساوي هنايا moins b sur 3 اللي هي 2 sur 3 و هنايا عندي عاوتاني x حتى هي moins b sur 3 اللي هي moins 1 sur 2. كنديرو هنايا ابليكاسيون ديريكت نتاع هذيك لا فورمول اللي عاد دابا شلنا. دو لا سوليوشن de cette équation sont تنبداو بلو بوتيت اللي هي moins 1 sur 2 et 2 sur 3. وغادي ندوزو لثاني اكزامبل اللي هو exemple numéro 2 اللي هو résoudre l'équation suivante 2x moins 3 produit de 7x moins 2 égale à 0. وهنايا عندي هنايا جوج حالات، يا a اللي هنايا هي هذه تتساوي 0 و b تتساوي 0. لو برودوي نتاع دو فاكتور ايغال 0 يا تتكون عندي a تتساوي 0 و b تتساوي 0، يعني تكون عندي 2x moins 3 égale à 0 و 7x moins 2 égale à 0. و حتى هي تنديروا لها ابليكاسيون ديريكت نتاع الغولاسيون اللي عدلنا يعني تنديروها سو هاد لا فورم ديال ax plus b égale à 0 و تتكون عندي لا سوليوشن هي x تتساوي moins b sur 1. يعني هنايا x غتساوي ليا moins 3 نو هنايا عندي moins ديجا هي 3 sur 2 و x كتساوي ليا moins b اللي هي 2 sur 7. D'où la solution de cette équation sont, d'où les solutions de cette équation sont 2 sur 7 et 3 sur 2.